السلام عليكم الاخوان، تبارك الله عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مع اخوكم مغربي، سائق مهني سابق في المغرب منذ 2022، وانا كنتواجد في اوروبا يعني من 2022، باش وقت ما بقيتش كنخدم في المهنة، في هذه المهنة ديال السياقه المهنيه. وانتم كتشوفوا الخوت، دابا انا يعني عندي ادلة، عندي اوراقي في اسبانيا، عندي ال seguro ديالي، يعني اللي هو الضمان الاجتماعي ديالي في، عفوا، في اوروبا. يعني ما كتربطني حتى شي علاقة دابا بالبلاد الا الوطن وصافي، البلد الام الاصل والاهل ديالي والاحباب والاصدقاء والحمد لله والوطنيه وداك الشيء. دابا كيف يعقل ان دولة انها كتحسب عليا 220 درهم ولا ما عرفت شحال، تحسب عليا دابا 9329 درهم، وانا كنعيش منذ 2022 وانا عندي ورق ديالي، عندي الضمان الاجتماعي ديالي، عندي كل شيء ديالي في اوروبا، وهاد الناس هادو كيجمعوا لي هادشي؟ يعني بالله عليكم واش هادي دولة؟ بالله عليكم شكون مول هاد القوانين؟ راه حشومه هادشي، راه عيب وعار، والله العظيم الا عيب وعار، راه كارثة، راه كارثة بمعنى الكلمة. شكون اللي غادي يصايب هاد البلاد؟ شكون مول هاد القوانين؟ شكون مول هاد القرارات؟ هادشي راه مصيبة هادشي هذا. واش داك البطاقة المهنية غنبقاو نخلصوا عليها 220 درهم كتسوى عليا؟ حنا راه ما دوزناهاش فابور هذيك البطاقة المهنيه، راه حنا مشينا للمدرسه، يعني privé خاصه، قريناها بالفلوس عباد الله، وديروا هاد الكارثة هادي. واش حتى الوطن غتكرهونا فيه؟ واش تا بلادنا غتبقاو تكرهونا فيها؟ المشكل المسؤولين، اللي كتحسبوا راسكم مسؤولين وسايقين هاد البلاد، راه كارثة هادي، قسما بالله العلي العظيم الا كارثة. راه حشومه اننا هادشي نعاودوه، ولا شي دول يسمعوا علينا هاد الشيء هذا. والله العظيم الا كارثة هادشي، انا ما كنتش عارفه صراحه، ولكن ملي شفتو كيتبارطاجا وصلوني ودخلت معكم المجموعة ولقيت هاد الكوارث هادشي هذا، وتا انا قلبت، عطاوني كيفاش نقلب ولقيت هادشي مجموع عليا. راه كارثة قسما بالله، كارثة كضرب في هاد المهنة ديال السياقه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل.